ما كان على بالي هذا الانسان مزوج، اقسم بالله العلي العظيم، والله والله والله، وعندي حتى الدليل، ما كان على بالي هذا الانسان مزوج. صح سمعت بلي يقولوا هكا مزوج، même كي خسرات واحد الحكاية هكا تفكرتها، صرت واحد الحكاية وصلت سقسيتو فيها وقلت له est-ce que صح ولا ماشي صح واش راهم يقولوا؟ قال لي ماشي صح. وانا كي لحقت القاطر باش عرفت بلي هو مزوج. كي قلت له علاش خبيت عليا؟ قال لي خفت نخسرك، ما كنت حاب نخسرك خبيت عليك. هذه هي. وكيفاش دركا انا قال لي الانسانة هذه راني مطلقها.